خطرم میگنا میگنا گنا گنا منا يمقركم منا يمقركم منا منا. وعندي تابعه وما قاعد ارتاح بالبيت. اطلع برا ما مرتاح، اطب البيت ما مرتاح، وناس تقول لي تابعه. منو وصف لك انه تسبح بسبحه ميت؟ احمد العلماني. يعني هو اللي قال لك انه هيك تسوي؟ قال يسوي هيك دائما، تروح تغسل مرتين ثلاثة حتى عندك التابعه، وانا قاعد اراجع المغتسل يسبحوني. كل قد؟ كل 15 يوم، كل 20 يوم اجيهم. صحتي غير جيدة. وترجع، يعني ترجع لحياتك من جديد؟ ارجع الحياة الجديدة، انا ما مرتاح. شنو اللي صار وياك؟ يعني مثل ايش؟ شنو تحس ما مرتاح؟ احس روحي ما مرتاح، لا جسمي، فكري ما مرتاح، اروح واجي ما ادري بروحي، مرات تصير نفسيتي تصير كلش ضيقه. ما تخاف انه انت جاي يغسلوك غسله ميت؟ ما اخاف، لان اضطريت اجي لهذا المكان، مسألة راحتي. اريد اشوف مستقبلي شنو اني. الله ان شاء الله يشافيك. الله يشافيك. سنة راح تغسله غسلة الميت، يعني باعتبار انه ميت. ميت، غسلة غسيل الموت. ويروح منه هذا العمل كله والشيء. ماشي، خلينا نشوف. خلينا نشوف. شنو اللي حسيته؟ كيف بالطبيعية ما أنا مرتاح، أنا جسمي مرتاح، جسمي مرتاح، أحس روحي بعالم ثاني يعني. شنو هذا العالم؟ سولف فيها. شنو العالم؟ يعني مرتاح، طلع من أسبح بالماي ميت، أحس روحي مرتاح أني. ليش سووا لك عمل؟ يعني أنت من قال لك أنت مسوي لك عمل؟ يعني أنا أشوف روحي متضايق. نفسيتي تعبانة. جسمي تعبان. احتمال انه هذا مو عمل، احتمال انه هذا وسواس، يعني مو عمل. لان العمل طاول عندي هواية، مو مال يوم ويومين وشهر وشهر وثلاث اشهر، يعني اشوف روحي بان انا قاعد اراجع الى الوراء، ما اشوف راحة، لا اشوف جسمي مرتاح، نومتي ما مرتاح بيها، قعدتي ما مرتاح بيها. ليش ما مرتاح؟ شنو اللي تحسه؟ خاف ارهاق. يعني شنو تشتغل؟ ارهاق. ها؟ شنو تشتغل؟ اشتغل مطعم. خاف انه انت تعب مثلا هذا وما مرتاح، تفكر، يعني مو الا انه عمل. يعني يكون تفكيري كلش ما عندي تفكير انا، بس انا جسمي قاعد مثل يذوب. يعني هسه انت من نمت هسه حسيت انه اصابعك تتحرك. تحرك، جسمي يتحرك. شوف روحي مرتاح انا هسه حاليا، مغسلي غسل الميت. ذين الطاسات شنو ذين درتهن انت؟ لاني سميت عليهن، قريت عليهن ايات ثلاثة. قريت ايات ثلاثة، وذبيت واحدة اثنين ثلاثة يمين على راسي وعلى يميني وعلى يساري. انا مو تقول بكره ترجع عافيتي لي. يعني انت متاكد انه ورا ما غسلت راح ترجع عافيتك؟ ان شاء الله بقوة الله. ترجع عافيتك ان شاء الله، العلم عند الله. مثلا ليش سووا لك عمل؟ ما ادري، ما اعرف عن عمل سووا لي، ما ادري، ما ادري علم بي انا. ما عندك علم بيه ما عندي مثلا؟ علم، ما عندي علم بهذا العمل. ليش دمروا ولا حياتك؟ هاي دمروا حياتي، يأذوني، اكو منافسات بين العائله، بين النساء اللي هم حطمت من عند هذا العمل.